دكتور صباح الخير حضرتك. اهلا بيكم، صباح الخيرات. اهلا وسهلا يا دكتور، دايما مشرفنا وبنحتاج لحضرتك نصايحك بقى في الشتاء. احنا عندنا مشاكل مع الحساسيه ومشاكل مع الاطفال، دي كلها حاجات بنعانيها جدا جدا في الشتاء يا دكتور. ان شاء الله ما فيش مشاكل، بس تابعوني وسهله جدا الدخول عليها ان شاء الله. صباح انا بصحى بدري وفجر. شوف حضرتك، هو انا مؤيد كلامكم ومشجعهم وكل حاجه، بس احنا برضو عايزين نلفت النظر لحاجتين في الشتاء. احنا ناقص عندنا جدا اللي هو حكايه فيتامين سي، وفيتامين سي بس هيبقى في الليمون. انت عندك الجوافه نمره واحد، والكيوي لو موجود، وعندك البروكلي بالترتيب كده، البروكلي وبعدين الفلفل بالوانه وبعدين الكيوي وبعدين الفراوله والطماطم والليمون بالترتيب كده زي ما انا قلت. الجوافه هي تتربى على العرش، لو اخذت 100 جرام هديك حوالي 250 مللي جرام فيتامين سي في الجوافه مقارنه ب 40 في الليمون وحوالي 60 في الفراوله، فطبعا في فرق جابر جدا. حاجه ثانيه ان احنا موافقين طبعا على الكركم، الكركم فيه حوالي 50 فائده المناعه، بيأخر الشيخوخه ومنع للسرطان، وده هيدخلني في حاجه ثالثه برضو ان احنا غايب عندنا الحاجه الزغذيه الصفراء في حياتنا بشكل عام. انا دايما بوصي المرضى اللي عندهم نقص المناعه واللي عندهم حساسيات واللي عندهم مشاكل مع البرد ان هم اقول له فين الحاجه الصفراء اللي خدتها. تقريبا 2% اللي بيشوفونا دلوقتي او يسمعونا بياخدوا الجزر، وده غايب جدا في حياه المصريين. هنرجع تاني للجزر، مفيش جزر، خد فلفل اصفر، مفيش خد كركم، انا موافق، حطوه على اي حاجه، حطوه على الرز، على الشوربه. الفوائد بقى، الفوائد مواد مناعه للسرطان، مواد دافعه المناعه. لو حاجه بقى طازجه زي الجزر بيديني البيتا كاروتين، والجزر لوحده فيه 7 مواد مناعه للسرطان، رائع جدا. اضافه ان هو بيقوي المناعه المخاطيه، والمناعه المخاطيه نقصد بها الجلد الداخلي للانسان اللي يبدا من الفتحات، يعني من الفم لحد الشرج، والاهم بقى من الانف لحد الرئه من جوه الحشرات الهوائيه. كل ده محتاج فيتامين ايه بيخليه بعمل زي دايما بشبهه بالترزي اللي بيمسك الابره ويخيط اي ثقب، يعني يحيق اي ثقب في الجهاز الغشاء البخاطي الداخلي، يبقى اي خدش عندي اي تهتك يصلحه على طول. اضافه كمان ان ده كان مضاد اكسده، تحط بعد كده الحاجات الداكيه كلها مع الليمون، رائع جدا. بس انا مش عايز قطره ولا قطرتين، خد بقى كوبايه ليمون وما يكونش دافي قوي عشان ما يكسرش فيتامين سي على قدر الامكان. وبرده لو ما فيش ليمون اشرب اي شيء دافي، اي شيء دافي بيرفع المناعه، بينشط الغشاء المخاطي، بيدفي الانف، وتدفئه الانف من الحاجات الجديده اللي احنا ابتدينا نركز عليها لانها بترفع درجه حراره الانف وتقلل من استيطان. طب يا دكتور، فكره اضافه العسل بقى، لما نضيف العسل على الليمون دي فعلا افضل بكتير؟ رائع. والعسل برضه، العسل النحل رائع جدا، وبرضه حوالي في 50 برضه في حاجه اسمها البروبوليس بحطوها عليه. البروبوليس ده هام جدا، دول برضه في حوالي في 50 ماده بترفع المناعه، رائع جدا. الحاجات دي كلها لو رجعنا لحاجات طبيعيه، لو كترنا من المشروبات العطريه، عندك بقى تيليو، بردقوش، نعناع، اي حاجه، اوراق تكون طازه، وحتى لو ورق جوافه، ده كله بيفيد جدا في اخراج البلغم وسهوله التخلص من الافرازات المخاطيه الموجوده في الانف والجيوب الانفيه، وسهوله جريان الهواء في المجاري الهوائيه، لان البلغم لو سميك بيلزق وبصعب بخروجه. حتى في ناس يقول لك انا ما شربت حاجه تقيأت او رجعت، او مثلا احيانا الطفل الصغير نخبط على ظهره يقول لك اما رجع البلغم وطلع البلغم بتحسن. ايوه، لان في بلغم مسدود، فبيبقى ده مفيد قوي ان احنا نقلل من محتوى السميك من الافرازات ونكتر من محتوى الميه، ودي غايبه عند الناس في الشتاء لانهم بيقللوا من الميه، بيقول لك الدنيا برد ومش حاسه وجرون الحمام. كتروا من الميه وما تخافوش لانها من الاسرار المناعيه للجهاز المناعي.